واحدة، لا حدود ولا سدود، وما كانش حركات انفصالية في الشريعة الإسلامية ولا في السياسة الإسلامية. معناها يولي كل واحد يظلموه يدير دولة. أما هذه قضية القضايا العادلة في العالم وكذا، هذه أكل عليها الدهر والشارب. خليك من لغة الخشب هذه. أنتم مع القضايا العادلة، أنا نجيب لك الآن 20 مسألة عادلة في العالم ما وقفتش معاها الجزائر، ما وقفتش معاها. أنتم شعبكم دارين فيه الباطل. اليوم تقول لي أنت قضية عادلة، أعدل مع شعبك، أعطي كل ذي حق حقه. تنجم الجزائر تقول لا، احنا هذه القضية تاع الصحراء الغربية رانا دارينهم درع باش ما يلحقولناش تندوف، لأن هناك سياسيين ومذكرات تقول لك باللي تندوف لازم تاعنا، وهذا امتداد الحرب الرمال قبل ما تجي بوليزاريو أصلا كاع. هذه من التقسيم ومن الاستقلال نتاع المغرب. إذا عندك مشكل مع المغرب ما ديرش الصحراء الغربية هي الأخرى، روح عالج القضية نتاعك مع المغرب مباشرة. اقعدوا على كرسي وتناقشوا. وزيد حاجة ثانية.